انا اريد احسسك بالذنب. من كان المثقال 200 اشتريتي؟ لا. من صار المثقال ب 300 اشتريتي؟ هم لا. من صار ب 500 اشتريتي؟ هم لا. من صار ب 700؟ هم لا. هسه وصل مليون. يعني تدرين انت لو مشتريه ب 400 وضميرك متحرك بذاك الوقت، كان هسه تبي 400 بعتيه ب 800,000. ايش قد فرق؟ يمكن سنة. مشروع. واللي يشتري ب 10 ملايين يبيعه تقريبا ب 18 مليون، ايش قد ربح؟ 8 ملايين خلال سنة، سنة وشوية. مو مشروع هذا؟ مو مشروع وفلوسه ما بيها خسارة. تحرك ضميرك هسه؟ ظلي راح يصعد مليونين، هم ما تشترين، هم تقولين باكر عقبه، باكر عقبه، باكر عقبه، وفلوسك راح تروح. ياخذ الحمودي، لو يصير بهن طوفان، لو ياكلهن جريذي، وتاليتها ايش وقت تشترين؟ وايش وقت يتحرك ضميرك؟ ايش وقت تصيرين معدله ومدبره؟ ايش وقت؟